ما بي حجم، free size. هذا عندكم اللون البيجي، زيتوني، اللون الازرق، هذا اللون الاسود بالابيض، الوردي، فستقي. طبعا توفر عندنا هذا الشال نسائي، هذا على الكتف، توفرت كل الوانه بعرض خاص. الشغلة هذا يلبس يعني على الكتف. هذا اللون الوردي وسخ، الشغلة طوله حلو، يعني كل الالوان توفرت. وصل عندنا تراك كامل صوف، هذا موديله، الشغلة كلاوه، هذا موديله، هذا الكمر ماله يصير كمر لاستيك. هذا يلبس قياسات من 38 لحد 46. هذا الصوف ماله غسل لبس، خامة ناعمة ثقيلة. هذا شغله، هذا اجى بيه اللون الوردي ماله، هذا عندكم اللون الاسود شغله، عندكم اللون العسلي، هذا اللون الازرق، هذا الشغلة، هذا عندكم اللون الخضارات، هذا المشمشي ماله، هذا اللون الزيتوني. هواي الوان وصل به. هاي توفرت عندنا سويترات، هواي موديلات وصلت، نقشات، شغل بالصدر يختلف، رجعت توفرت الموديلات. هذا موديلهن كله oversize free، يعني يلبس من 42 44 لحد 52. هذا الصوف ماله جدا ناعم وغسل لبس، ما يصوف، شي راقي، قطعه مرتبه. وذني الوان، هذا الاسود، هذا شغله به هواي موديلات وصلت. هذا الاسود، هذا عندكم الوردي وطوله تونك. سويترات الصوف الناعم، ذني موديلات الطول تونك، شغل بالصدر يختلف، وهواي موديلات وصلت. هذا موديله قلنا رجلان oversize، يلبس من 42 لحد 52، والخامه مالته الصوف غسل ولبس وليقرا. موديلات طوله تونك، شي راقي، وذني الوان وصلت فيه. هذا عندكم اللون الجوزي ماله، هذا اللون العسلي، هواي طرحات وصلت، اختلاف من نقشات. هذا عندكم الموديلات سويترات الصوف، شغله شي مرتب وراقي. طبعا ذني قلنا غسل لبس، هذا الصوف ماله موديله oversize، يلبس من 42 لحد 54، 52 54. هذا الصوف ماله، الصوف لا يحبب ولا يصوف، شي راقي وطوله تونك. هذا طوله، هذا ردنه، شي مرتب، قطعة ثقيلة يعني مرتبة. هذا عندكم اللون الوردي ماله جيل. هذا شغله السويترات وصلا. هذا طبعا قوالبهن يلبسن من 42 لحد 52، طوله تونك. هذا الشغلة، والصوف ماله صوف غسل ولبس ثقيل، شي راقي ما يصوف. هذا عندكم الجوزي ماله وصل، اختلاف قلنا موديلات هواي طرحات وصلت. جوزي، هذا الوردي، هذا عندكم اللون الاسود ماله، سواده غسل ولبس. طبعا هذا الشغلة قوالبه يعني يلبس لحد 60، يعني قوالبه جدا كبيرة. الصوف ماله ناعم soft جدا ليقرا، اجى بعده الوان، لاني الوانه يعني. هذا البلوز الصوف النسائي، طبعا هذا مقاساته oversize. هذا شغله طوله تونك، هذا موديله. هذا عندكم الاسود الوانه، هذا الاسود ماله سواده جدا فاتح. هذا اللون العسلي، هذا اللون البيجي، بيجي والابيض اجى. لبس قياسات من 42، موديله oversize. متابعينا الكرام، طبعا توفرت عندنا هواي موديلات البناطير القماش، هواي موديلات وصلتنا، وقياسات من 46 لحد 54، قوالب حلوة وكبيره. الشغلة هذا الموديل صير لاستيك، الشغلة شو قالبه يصير عدل، بنطرون عدل، توفر بعده الوان. هذا عندكم اللون الاسود، هذا يصير تقريبا اشبه بالبوري، Slim fit. هذا الاسود، هذا عندكم اللون الابيض، عندكم اللون النيلي، هذا النيلي ماله اربع الوان 48. هذا شغله شراقي، هذا ردنا وذني الوان توفرت فيه. هذا عندكم الاسود ماله سواده غسل ولبس، هو القماش. هذا موديل عين الكرام، هذا اليوم وصل عندنا. هذا قياساته من 40 لحد 48. قالبه هذا الكيلوت ماله شي مرتب ونازك. هذا موديله كاميرا لاستيك، هذا يلبس قلنا من 40. هذا العسلي ماله اللون الزيتوني، اللون البيجي ما شاء الله. هني وهذا عندكم اللون الزيتوني، هني الوانه. متابعينا الكرام، طبعا رجع توفر عندنا الفستان هذا المخمل الرجلان، موديله مغربي، الشغلة الصوف ماله. هني عرض خاص توفرن كل الموديلات الفساتين. هذا مقاساته يلبس من 42 لحد 52. هذا قوالبه والصوف ماله غسل لبس، الخامة الثقيلة. هذا جل عسلي الاسود، توفر الوردي. متابعينا الكرام، هذا توفر عندنا جاكيت او الكب النسائي، هذا مثل الصايه. هذا شغله، هذا الطول ماله 120 سنتيم، حلو فد شي مرتب. هذا الشغلة، هذا يصير مفتوح. هاي الشاكه مالته، هذا الخامة مالته المخمل. هذا توفر بكل الوانه، اللون الجوزي، الابيض، هذا الفستقي، هذا اللون الوردي وسخ، هذا اللون العسلي، هذا عندكم الماروني، هذا اللون الازرق. كل الوانه توفرت وعرض خاص. هذا اللون الرصاصي، كميات يعني اغلب الموديلات توفرت، جملة مفرد. هذا اللون الاخضر الزيتوني، اللون الاسود، هذا سواده يعني غسل لبس، هو الخامة اصلا. كرام طبعا رجع توفر عندنا الكوت النسائي، هذا الشغلة، هذا الاكريليك الصوف. هذا مقاساته 38 لحد 46. هذا يصير دقم مفتوح. هذا توفر بكل الالوان. هذا شغله، هذا الجيب يصير موديله شي مرتب وطوله طوله تونك، وهاي الوان توفرت فيه. هذا اللون الاسود الزيتوني، هذا عندكم النيلي، الشغلة خصر فد شي مرتب. هذا عندكم اللون الوردي ماله، عندكم اللون الرصاصي، رصاصي الفيلي. هني الوان، كل الالوان توفرت. هذا توفر عندنا الطقم، هذا كامل تنوره، الجاكيت ماله، الشغلة موديله تنوره بينصل. هذا الصوف ماله قربنا، الصوف ثقيل وغسل لبس، هذا يصير مخرم الشغلة. هذا الكمر ماله، هذا يلبس لحد 48 قوالبه، من 40 لحد 48. الشغلة شي مرتب. رجعنا وفرنا الفساتين النسائية، كلش طلب عليها. هذا الموديل رجع توفر طبعا. هذا شغله، الصوف ماله ال soft، هذا غسل لبس، لا يصوف، غسل لبس موديله. هذا شغله، مقاساته طبعا يلبس لحد 54، قوالبه جدا كبيرة من 44 ل 54. طبعا اغلب الموديلات توفرت، الفساتين، السوتات، الشغلة. هذا اللون الاسود غسل لبس، هذا عندكم اللون الوردي، هذا عندكم اللون العسلي ماله، اللون الرصاصي. واي موديلات توفرت. الكرام. هذا. ظني توفرت عندنا الفساتين الصوف، اغلب الموديلات توفرت من جديد، موديلات هواية وصلت، وذني بيهن عرض خاص صار كل الموديلات. هذا الموديل هذا شغله طبعا مقاساته oversize، ليقرا يلبس من 40 42 لحد 52، قوالبه والصوف ماله الثقيل، طبعا هذا ما يصوف، غسل ولبس. هذا شغله طوله بيه هواي موديلات وصلت، موديل موديل راح نصورهن. هذا عندكم العسلي البيجي بالجوزي، هذا عندكم اللون الرصاصي ماله، الوان والخامه درجه اولى تركي. هذا دائما نوفر عندنا الموديلات، عرض خاص، ذني 4 الوان وصل. الكرام طبعا رجع توفر عندنا تشاكيت، هذا الصوف النسائي، هذا موديله الصوف هذا ال soft الناعم، الخامة الثقيلة طبعا. هذا شغله جاكيت مفتوح وطوله تونيك، ذني عروض خاصة، اغلب الموديلات توفرت بس باسعار تخفيضات يعني. هذا قياساته يلبس من 42 لحد 54 52، قوالبه حلوة ليقرا الصوف ماله، توفرت كل الوانه. موديله هذا الابيض، اللون الوردي، عرض خاص على كل الموديلات الشتائي. الكرام هذا توفر عندنا التراك الكامل، هذا شغله هذا يصير 3 قطع. هذا موديله، هذا strapless ماله القصير، هذا الخامة مالته المخمل المخرم، هذا غسل ولبس، خامة مالته بهارية يعني بهاري مو كلش ثخينة. هذا موديله طول الجاكيت تونيك، هذا ال stretch ماله يصير مثل الرياضي. هذا شغله الليقرا مالته مخرم يصير، هذا يلبس قياسات oversize من 38 لحد 46 48. ذني الوانه، هذا اللون الاسود ماله اسود جدا فاحم، هذا اللون الوردي، هذا اللون الزيتوني، هذا اللون البيجي، هذا عندكم الوردي ماله، 3 قطع يصير set كامل. هذا الفستقي، هذا اللون الابيض على off white. طبعا ذني الموديلات السويترات بكل موديلاتهن تكررن، زين شغلهن. هذني الصوف مالتهن الثقيل وطولهن تونيك، طبعا هذني قياساتهن oversize يعني لبسه من 42 لحد 52 قوالبهن، وتوفرن بكل الالوان بعرض خاص. طبعا هذا عندكم اللون الجوزي، هذا عندكم اللون الكرام. هاي توفرت عندنا البناطير القماش النسائي، طبعا هواي موديلات توفرت، الشغلين كيلوتات، جب كيلوت، هذا تشارلز البوري العدل، هذا شغله طبعا خامته غسل لبس. هذا الشاكه مالته وقياساته من 46 لحد 54، قوالبه حلوة كبيرة. هذا موديله شغله، هذا يصير ظهره بنسات، توفر بعدة الوان. السحاب ماله الشغله، هذا عندكم اللون الزيتوني، شي راقي طبعا، خامة الصيفي. هذا عندكم اللون الجوزي، خامة غسل ولبس، الجوزي ماله قياسات 54 من 46 ل 54. هذا سواد بين الكرام. هذا توفرت عندنا السويترات نسائي. اذا رجعنا اليوم توفر عندنا بنطلون القماش تشارلز، هذا موديله ال tiger، هذا شغله اسبانيول ماله، هذا قياساته من 38 لحد 48، الخامة مالته ليقرا، هذا كاميرا شي مرتب، هذا الحزام مفصول، هذا فقط اللون الاسود توفر. هذا الشغلة قوالبه حلوة، والخامه مالته غسل لبس جدا ليقرا، وسواده جدا فاحم. هذا غسل لبس، يصير سحاب دقمه شي راقي مرتب، فقط اللون الاسود. توفر عندنا ال cup النسائي، هذا موديله، هذا شغله مثل الصاية، هذا شغله من جوا شغال شي بيصير. هاي الشاكة مالته وهاي الردن، فتحة الردن شي مفتوح. هذا قياساته free، يلبس كل القياسات حد 56، وطوله حلو، هذا طوله تقريبا 90 سنتيم. طبعا رجعنا وفرنا جميع الموديلات والفساتين النسائي، لأن الخامة مالتهن الصوف الثقيل، غسل ولبس، شي جدا راقي. عندنا التنورة والبلوز طقم كامل، يعني شغلها هذا الصوف مالتها مخمل الناعم. خامة ليقرة والصوف ماله جدا ناعم. الشغلة هاي التنورة مالته، البلوز طوله تونك، هاي التنورة جدا ليقرة. رجعت توفر طقم نسائي، هذا يصير بليسيه على طول.